شوفوا اللي ما فاهمينش الخوت، حيت هاد الهضرة ما قلتهاش. Non, l'Algérien, Maroc. L'Algérie, il boule, il boule. شوفوا شنو درت، شوفوا شنو درت. يلاه كنحطو دابا. غاديش نبغي لك شي حاجة اللي تضرك على قبل من على قبل وحدين هم ما يستاهلوش. كنقدم الاعتذار ديالي ندى حسي كامل، حنا هذاك ديال الجزائر باش نبينوا لكم. جميلة كما دعيتي فينا، الله يجزاك. الصديق ديالي عزيز عليا، توحش مزيان ياكو عاونوا مسيو كينقي ليا بطاطا. الاعتذار ديالك مقبولة الحبيبه، المسامح كريم. كتبقاي بنت بلادي، مهما طال كتبقاي بنت بلادي. ما غاديش نبغي لك شي حاجة اللي تضرك على قبل من على قبل وحدين هم ما يستاهلوش. منين شوفوا اللي ما فاهمينش الخوت، حيت هاد الهضرة ما قلتهاش. انا مشيت دعيت امال، درت دعوه مستعجلة عند سيد وكيل الملك بمدينة برشيد. شكرا لهم، شكرا لل gendarmes ديال احد السوالم. اليوم كانت عندنا الجلسه، اليوم كانت عندنا التقديم عند سيد وكيل الملك، والحمد لله دخلوا الناس بيناتنا وهذا وتم الصلح بيناتنا، وشرحت لي وقالت لي راه شوفي اختي ندى، راني كنت بغيت نكبر بالبلاد وهذا وعاد فهمت كيفاش هي داكشي اللي في بالها ماشي كيف كنا كنشوفوا حنايا. وقلت لها امال راه مع الشخص الغلط، راه دوك الكلاب ما يجيو معاهم لا ضيافة لا والو، راه شتي شنو داروا ليها. دابا اختي امال، الاعتذار ديالك مقبول قدام الناس. حتى انا كنقول لك سمحي لي الا ربما فاش بغيت نعبر فهمتيني غلط، ماشي مشكل الحبيبة ديالي. كتبقاي بنت بلادي، احب من احب وكره من كره. ومرة اخرى بغيت نقول لكم بانه راه هي كان النية ديالها انها تبين وتكبر بالمغرب، ولكن مشات لعند الاشخاص الغلط، مشات لعند اخنا زعفن اللي ما كيقر فيهم لا خير لا والو. الجيران، انا ما غنصيفطش بنت بلادي للحبس على قبلكم نتوما، سمعتونا؟ حنا المغاربة كنموتوا على بعضياتنا ونطيحوا على بعضياتنا في العافيه. مسامحاك الحبيبة. من المحكمة جيت نصور لكم فيديو، كنقدم الاعتذار ديالي ندى حسي اللي وصلت انا وياها حتى المحكمه، كنا غنجرجروا في المحاكم وفي الحباسات، لا انا لا هي، على شي حاجة اللي ما تستاهلش، على جيران اللي ما غيستاهلوش هادشي نوصلوا ليه على قبلهم. وهي بنت بلادي، فهمتها غلط وفهمتني غلط، ضراتني في خاطري، ولكن كيف كنقول لكم فهمتها غلط وفهمتني غلط. المسامح كريم، الله يسامحنا دابا خواتات، وهي بنت بلادي والمسامح كريم. وصراحة ما كانش خصنا نوصلوا لهادشي كامل، المحاكم والتجرجير والحباسات وما عرفت اشنو، ولكن الحمد لله نقدنا الموقف في الوقت اللي خصو يتنقد وصافي، هذا ما كان. وكنقول لك ندى الا ضريتك شي حاجة سمحي لي من هذا الفيديو. شو قلت لكم؟ يلا خرجنا من المحكمة ديال برشيد، تم التصالح بيني وبين ندى حسي. دابا غنلتجئ انا الكاتب عمومي وغندير التنازل، حيت انا درت دعوه قضائيه، درت شكاية عند وكيل الملك في المحكمة الابتدائية الزجريه ديال عين السبع. فبما اننا صافي تم التصالح بيني وبينها والتصالح والتسامح، غندير تنازل باش الضابطه القضائية حتى هي ما يعني فاش غادي نعيطوا لها هاد السيمانة غنكون déjà انا حاطه التنازل، يعني ما غيبقى لا متابعه بيني وبينها لا والو، وصافي غنكونوا سالينا هاد الموضوع هذا. حيت كيف قلت لكم هي ضراتني وضريتها، ولكن كيف قالت هي الله يسام نسمح ليها، وتا انا قالت زعما سمحي لي يا امال، وتا انا قلت ليها سمحي لي، يعني ضرينا بعضياتنا بجوج بينا. المشكل ماشي تا نقولوا مثلا المشكل وقع ما بين واحد الدولة اللي ما تستاهلش ما ينوض عليها تستاهلش ينوض عليها هادشي. الصداع حنا هادي درنا هذيك والمحاكم درنا الفيديو كامل حنا هذاك ديال الجزائر باش نبينوا لكم، كيف قلت لك رسالة ديال الزليج ماشي مغربي، تنبينوها حلوة لهم هما. مغربيه، حنا نبينوها لدول اخرين. كلشي حنا اتاي مغربي، كلشي مغربي، ولكن هما قلبوا علينا بزاف د الحاجات ما يستاهلوش نوصلوا معاهم للتجرجر كامل. يكفي غير هذا الشيء ديال اليوم من الصباح، من 9 الصباح وحنايا في التقديم عند وكيل الملك، قولوا ما خرجنا حتى 3 العشية والبرد المهم ماشي مشكل، صافي. الجو حتى البحر كيحمق، عرفتو جالسين واحد الاجانب حدايا حمقوني حمقوني. انا غنوريهم لكم، ها هو شوفوا دايرين الجلسة ديالهم، عندهم كرفان ديالهم touristes بخير، جلسه حدا البحر، يا سلام. عرفتو المنصوريه الصراحة واعرة، المنصوريه زوينة يا البنات. ايوا واش كتعاودوا؟ وحشتوني ولا لا؟ انا اختي محرك البرد، هبطت من الطوموبيل جيني البرد الصراحة ديال الله. واو الله. اطلع. شوفوا ها هما كيجمعوا حويجاتهم الساكن. صراحة والله ما كرهت حمزة نكريو شي وحيده بحال هذا العمر. هذيك النهار. لا oui، بغيت نعاود هاد التجربة هادي. فراسكم déjà البنات كريناها انا وحمزة ومشينا بها لاكادير تغازوت، ويلي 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 درنا عرفتي واو، كنا كنعسو فيها. صراحة دازو فيها ايام فنه، كنا كنمشيو هكا حدا البحر، عقلتو البنات، ونجلسو. صراحة دازو فيها ايام فنه، كنا كنمشيو هكا حدا البحر، عقلتو البنات، ونجلسو نطيبو. انا الا مازال عندي واحد الفيديو نحطو لكم تشوفوا. والله ما كرهت دوك الاجواء. صافي هانتوما ها هما كيجمع داكشي ديالو كيخشي هنايا، شفتو مساكن. عرفتوا شحال حبيناهم انا وحمزة، وحبيناهم بزاف، مساكن جالسين tranquille. كنحمقوا على الاجانب بحال هكا، مساكن جالسين tranquille ما جابدين حد ما والو. هانتوما كيجمعوا حويجاتهم ويمشيو. Maroc. Ouais, Vive bien le sûr. Maroc. Bienvenue, Bienvenue au Maroc. bienvenue. Voilà. والله انا عندي الام الجزائر، l'Algérie. Non. Ah, Oh. on peut pas y aller. Oh, Non, l'Algérie، ما تمشيش l'Algérie. حيد عليا. Ouais, l'Algérie, كيديروا les couches. c'est pas pareil. Voilà. L'Algérien, il Non, est, l'Algérien, il est Maroc. différent. L'Algérie, L'Algérien. il boule beaucoup, il boule beaucoup les couches. Bienvenue, bienvenue. Tous les ans, on est là. Ouais. Merci. ديما مغرب. العز حتى واحد ما كيحملهم، العز العز ونصر. يلا. في القصر. ايوا وهادي وهادي وهادي، ايوا وهادي وهادي. ايوا هانتي اختي، راه فاش كترشق ليا الحداكه راني كنوض. دابا لقيتونا كنتعاونوا، مسيو كينقي ليا بطاطا. سير مسيو لهلي خطك عليا، ونعم الزوج، انا وياك كنتعاونوا في كل شيء. دابا البنات غادي نصب مريقه بالبطاطا وخيزو. عندنا واحد الصديق ديالنا عزيز وجاية جميله، غنتجمعوا كاملين ونتعشاو كاملين. صديق ديالنا جا من دبي، وغنصاوبوا شلاضه ديال البطاطا والطون وداكشي، وغادي نصاوبوا شلاضه ديال مطيشه وبصيله. ايوا اختي الا عندكم شي اقتراح اقترحوا عليا. اصلا الصديق ديالي قال لي توحش الماكلة المغربيه، يعني ما بغاش شي حوايج ديال برا، ولا قال لي تشهيتي مريقه مغربيه. ايوا اللي غادي نوجدوها ليه. وحمزة قال لي طيبي لينا المريقه ديالك المعسله، ياك bébé؟ ضروري معسل. خلي لي حبي. ممكن عسولو عسولو. اسيله. عسيلة. ايه بنات، بان لي اللحم قليل صراحه، غادي نزيدو اللحم. دابا درت الزعفران، هذا اللي كندير. درت صراحة جوج ضامات، درت شوية ديال الضامات السمن، وغندير الزيت البلدية وشوية الرومية ونخليه يتقلى مزيان. هانتوما شوفوا غنزيدو الحيمه، راه قلت لهم بان ليا قليل هكاك. صافي شوفوا دابا مزيان ياكو، نخلط مزيان هكا. شوفوا البنات لقينا عندنا باذنجان. هذا البنين. لقينا عندنا في هذا في الثلاجة وقلنا نصاوبوا به الزعلوم. يلا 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 بيدي. يلا يلا، allez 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 allez، طاب ولا باقي؟ جيب لي الزويته بلاش نمشي نجيب الزيت انايا. شوفوا شنو خديت، شوفوا شنو خديت درتهم في الصالون. شوفوا شحال جاو، شوفوا شنو درت. يلاه كنحطو دابا للضياف، يلاه صاوبت. شوفوا تقلب ليا البلاطو يا صاحبتي. شوفي حمزة مسكين ناري، والله تسمح لي الحبيب ديالي. ويلي يلاه كنحط، ويلي شوفوا البنات على مريقه غزاله. ويلي اوي بقى تضحك عليا، واخا عليك كضحك عليا الصديق ديالك. اجي لهنا، علاش كضحك عليا؟ سيرة جميلة كما تعيشي فينا الله يجعل. استغفر الله، وهذه شمس العشية، الشمس العشية. سيرة جميلة الله يهديها. ويلي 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 ويلي، فيا بوتفتاف. علاش ما كنبغيش نوض للكوزينه؟ اش بيني وبين شي طيابه اختي؟ اش بيني وبين شي كوزينه انايا؟ ولكن الصديق ديالي عزيز عليا، توحش الماكلات المغرب.